اليوم شو السمك؟ اليوم اريد اشوفكم هاي المادة. طبعا هاي تشعلها تبقى تقريبا نص ساعة تبقى تشتغل. يلا يلا اشعل، يلا حسن راح يشغلها هاي. That's it. Yeah, thank you حسن. شوف شلون اخذت، هسه شوية شوية راح تشتغل. هسه 5 دقائق وشوف شلون راح يصير. يا هلا يا هلا يا هلا بالنار الحلوة. طبعا فعلا النار تعطيك راحة نفسية، وهذا المسقوف الزين. اسمع الصوت، خرافي الصوت. وسهمكم العافية، والله يرحمها كانت خوش سمچاية. Okay, it's clear. السلام عليكم احبائي. اليوم حبيت اخذكم وياي شويه جوله، عندي كم شغله لازم اخلصها، والجو حلو ما شاء الله، مثل ما هسه راح تشوفون مشمس وتقريبا درجه الحراره 70. ويلا تعالوا نروح سويه، خلي شوي افر الكاميرا وتشوفون الجو الحلو. وهذا ال downtown مالت ارلنتون. خلصنا اول شغله والحمد لله. هاي اخذت من صديقي title، وراح اروح للبريد اوديه لاحد اقاربي بغير ولايه. وجيت للبريد، راح ارسل هذا ال title بالبريد. خلينا نكتب العنوان قبل لا نرسلها. خلصنا من البريد، الحمد لله والشكر، بس شوية كان ازدحام. ودائما لا تنسون تعقمون ايديكم. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. شوفوا أعزائي، هذا البيت مكون من عدة بيوت اللي هو مخصصينه للعصافير. هاي العصافير تجي وتعشعش بيه وتخلي بيوضها وتنمو أفراخها، وهو مجرد مكان يعني منتزه، بس ما حد يتقرب إلهن ويضربهن أو ياخذ بيوضهن ويكسرهن. هي هاي الإنسانية. وهسه راح أخذكم وأراويكم شلون مسويهن ومرقمين، كل بيت منطينا رقم، ويجون كل فترة ويشوفوهن، خاف وحدة مريضة، خاف وحدة ميتة من الأفراخ بي، يوخروهن ويساعدوهن. وهسه راح أخذكم تشوفوهن عن قريب. شوفوا أعزائي شلون مسوينهن. هاي هي البيوت، 1 2 3 4 4 8 12 16 20 24 بيت ما يقارب بهذا المجمع، مثل المجمع مسوينهن، وبسقفية من فوق. شوفوا شلون أعزائي هذا هو البيت. طبعا هسه هو بيه عصافير بعضها قافة عليه، بس ما أريد أتقرب كلش قريب عليه، ويعني مثل ما يقولون أزعجهن أو أسبب لهن أي مشكلة. شوفوا شلون. وهاي لما يردون ينزلونها، هاي مثل طريقة تنزيل العلم، ينزلوها بيها بكرة. وهسه راح شوية أرجع لورا حتى تشوفوها أفضل. هاي هي طبعا رافعيها عن الأرض ما يقارب 10 أقدام أو أكثر تقريبا. هاي هي، سبحان الله. وفعلا ترحم ترحم، ولما تزرع الخير أكيد تحصد خير، والله سبحانه عز وجل يساعدك بكل طريقة وبكل مكان. هنا أعزائي حبيت أختم الفيديو، وفضلا وليس أمرا لا تنسون أن تسوون subscribe وتسوون like للفيديو والدعم. شكرا على المشاهدة وتحياتي للجميع، في أمان الله.